هانتوما غزالين تبارك الله، تاكلوهم في السحور ولا في المغرب. وهذا هي النتيجة. هنا كيف ما كتشوفوا معايا بقى لي واحد شوية ودرتهم هكا على شكل كويرات. كيف ما كتشوفوا حتى هما جاو زوينين، يعني تقدروا ديروهم غير كويرات هكا، غزالين تبارك الله، صحيين 100% صحيين كيف ما شفتوا، طبيعيين، ما فيهم لا خميره ولا والو ولا دقيق، تبارك الله كيشهيو. هانتوما الكويرات كيجيو زوينين على هاد الشكل هذا، ما كيتهرسوا ما والو. ان شاء الله تصوبوهم وتاكلوهم بالصحة والراحة. غادي نقول لكم شكرا على المشاهدة ومع السلامة.